فقت من 2017، خرجت وقلت لكم حيدت الحجاب وغيرت افكاري الدينيه، وقلتوا لي ويلي تصدمنا، صدمتينا، تصدمنا فيك. قلت صافي راه تصدموا وسالاو. وفي 2022 خرج جلالة الملك محمد السادس واحد الخطاب كيهضر على تعديل مدونة الأسرة، وانا نكتب مقال قلت له سيدنا ماذا عن المغاربة غير المسلمين؟ قلت لي ويلي تصدمنا، صدمتينا، كنت كنحترمك. داز 2022، 23، 24، 25، 26، سولوني الناس وانتي واش كتصومي معنا؟ قلت لهم انا راه 10 سنين ملي حيدت الحجاب ما كنصومش. صدمتينا، غنحيد لك. واش نتوما غتبقاو غير كتصدموا؟ وبارك على الكورتيزول ديالكم، راه ماشي مزيان للذات و le système lymphatique والمناعه و le système nerveux، تبقاو غير كتصدموا. انا ماشي مسلمه من 2018، 2017، 2018، واش كل عام غتصدموا؟ صافي راني قلت لكم كلمه وحده.